ورسالة الصين، ولست آسفا إلا لأنني لا أملك إلا حياة واحدة أضحي بها في سبيلك. أنت يا وطني، أنت يا جزائر أجمل قصيدة شعر في ديوان الكون كله، يا من يبقى حبها إلى الأبد، وأنت يا من أعتز بها في حياتي وحتى بعد فناء روحي. الجزائر أمانة للأجيال، الجزائر أمانة للأجيال، الجزائر أمانة للأجيال. أنا الشهيد، أنا الشهيد ألقاكم في الجنة.